امي يا احلى ام، يا احلى وحده بالدنيا. شلونك حياتي، شلونك احلى ام بالدنيا؟ خير ان شاء الله، اكيد عندك شي بعد هاي اللواقه كلها. لا حياتي، ايش عندي غير كاني اقول لك تحتاجين اذب لك الزبالة، انظف لك البيت، اغسل لك المواعين، قولي وامري انتي. با ليش من انت ورايح انت تنظف البيت؟ من انت ورايح انت تساعد بشي؟ ابو الدروب احد عندك؟ زين اروح على ام احمد الخياطة، اجيب لك القطعة مالتك، اسوي لك رجليك، اطبخ لك، اسوي سلاطه، شنو تحبين بس قولي، بس امري، بس امري. لك هسان يعرف سوالفك كلها، انت اذا ادزك منا للباب ما تروح، قول ليش عندك وخلصني. والله ام الصراحة اليوم اريد اطلع ويا اصدقائي ومحتاج 25,000. شفت؟ مو اقول انت ما تجي الا اذا عندك شيء. ماشي روح اخذ من المحفظة مالتي يلا. حياتي احلى ام، bye bye. شباب اخر وقت امي داكمي والله.